إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العنوان ديال الدرس ديالنا اليوم لي بريبوزيسيوني اللي هما حروف الجر، وهي 9 نوفي. كاين عندنا أ، دا، دي، كون، بير، إن، سو، فرا، إترا. وهاد لي بريبوزيسيوني غادي نتطرقوا ليها في الدروس الجايه بالتفصيل ان شاء الله، لانها كتشكل بعض المرات تتشكل عائق بالنسبه لبزاف ديال الاخوان والاخوات. اذا فلنبدا على بركه الله. اخواني اخواتي، انا قبل ما نشرح لكم الجمله لا فرازي غادي نقراها مره، وانتم غادي ديروا في بلاصه الفراغ اللي عندكم تما غادي ديروا وحده من هذوك لي بروبوزيسيون اللي كاينين لتحت اللي مكتوبين بالاحمر. عندنا كون وعندنا ان. كون ان وحده فيهم غديروا. الوغ انا غادي نقرا، نوقف شي شويه وديروها في المكان ديالها، ومن بعد غادي نديروا التصحيح. sono andato a Disneyt la macchina. sono andato a Disneyt la macchina. شنو غادي نديرو تما؟ شوفوا مزيان. اوكي، الوغ هنا غادي نديرو quindi sono andato مشيت، ذهبت. كنقولوا حتى sono andata الا كانت مؤنث كنقولوا sono andata، وكانت مذكر كنقولوا sono andato. allora sono andato dove؟ فين مشيت؟ a Disneyt. dove؟ فين؟ a Disneyt. باش، هنا لا كيستيون ديال باش. con كي باش. con la macchina بحال اللي بغينا نقولوا بالسياره con. اذا هنا غادي نديرو con. اوكي، الجمله اللي عندنا هنايا احمد è rimasto a casa فراغ il cattivo tempo. يعني أحمد بقى في المنزل، أحمد بقي في المنزل بسبب سوء أحوال الطقس. يعني أحمد بقى في الدار لأن الجو خايب. أحمد è rimasto a casa فراغ il cattivo tempo. الله، شوفوا شنو غادي ديروا. اوكي، لقيتوها. إذن غادي نشوفوا شنو أحمد è rimasto. أحمد ريماستو هي بقية في الماضي باساتو. دوفي فين بقى؟ دوفي أكازا في الدار. هنايا غادي نوضعو السؤال علاش؟ بيركي. علاش؟ بيركي. بير يعني بسبب. بير هنا عندنا بسبب ماذا؟ الكاتيفو. كاتيفو هو الخايب، كنقول كاتيفو خايب، كنقولها حتى لشي واحد خايب ولا كاتيفا. الكاتيفو تيمبو هنايا الجو هو اللي خايب، يعني جو خاسر. اوكي، هاد الجملة هادي غادي تجيكم سهلة. اللورا أدرس في المكتبة وليس في المنزل. يعني كنمشي نقرا في المكتبة وما كنقراش في الدار. شنو غادي نديرو هنايا؟ ان ولا كون؟ ستوديو فراغ بيبليوتيكا اي نو اكازا. شوفوها مزيان. ستوديو بيبليوتيكا اي نو اكازا. شوفوا مزيان. اوكي، اذا هنا شنو غادي نديرو؟ ان ستوديو ان ادرسو. ان يعني في، بحال قلنا في ستوديو ادرسو في. دوفي فين؟ بيبليوتيكا هي المكتبة. اوكي، اي نو وماشي، بحال قلنا وماشي اكازا وماشي في الدار.
كندرس في لا بيبليوتيكا، اي نو وماشي هكذا ماشي في الدار. هنا خصنا نديرو ان، هي في حرف جر في ان. الجملة اللي عندنا هنا: لا أريد التحدث عن السياسة، ما بغيش نتكلم على السياسة. الوغ هنا غادي ديرو إما سو ولا دي. non voglio parlare politica. non voglio parlare politica. إذا نشوفو مزيان شنو غديرو. اوكي non voglio عرفناها، non voglio هي ما بغيتش أو لا أريد، non voglio هي ما بغيتش. ماذا؟ كي كوزا parlare. parlare نتكلم. non voglio parlare لا أريد التحدث، ما بغيتش نتكلم. علاش ما بغيتيش تتكلم؟ دي كي كوزا. الوغ هنا غادي نديرو دي بحال قلنا على، ما بغيتش نتكلم على السياسة. بوليتيكا هي سياسة، ما بغيتش نتكلم على السياسة. دي بوليتيكا. إذا هنا غنديرو دي. non voglio parlare ما بغيتش نتكلم دي بوليتيكا على السياسة. 20 من 30 شخصا يفضلون الذهاب إلى السينما. هلا قلنا مثلا 20 واحد، إذا خدينا 20 واحد من 30 وهما اللي كيفضلوا يمشيو للسينما. 20 persone فراغ 30 preferiscono andare al cinema. شنو غادي نديرو هنا في هذا الفراغ؟ 20 persone فراغ 30 preferiscono andare al cinema. فكروا فيها مزيان، عندكم أ وعندكم سو. اوكي الوغ هنا خصنا نديرو سو يعني 20 persone يعني 20 ديال الأشخاص، 20 ديال الناس. سو 30 بحال قلنا 20 من 30. 20 من 30 هادوك ال20 هما اللي كيفضلوا. اوكي 20 persone su 30 يعني 20 ديال الناس من 30 ماذا؟ بريفيريسكونو يعني كيفضلوا. كنقول بريفيريسكو، انا كنفضل بريفيريسكو. اشنو كيفضلوا؟ كي كوزا بريفيريسكونو andare كيفضلوا يمشيو. andare dove فين al cinema. allora 20 persone su 30 يعني 20 ديال الناس من 30 preferiscono كيفضلوا andare يمشيو al cinema السينما. allora هنا عندنا كيف حالك مع الفرنسية. تقول شي واحد كيف حالك مع الفرنسية، يعني فين، تقول لي فين وصلتي، فين وصل النيفو ديالك مثلا في الفرنسية. come andiamo farà il francese. come andiamo farà il francese. إذا هنا شو واش غدير، واش بير ولا كون؟ يلا اوكي هنا خصنا نديرو كون. غادي نشوفوها. come andiamo هي كيفاش ولا كيف. come andiamo كتعني كيف حالك. come andiamo بحال قلتي كيف حالك. كون هي مع لا بريبوزيسيوني كون حرف الجر مع. ماذا كي كوزا. il francese الفرنسية. come andiamo con il francese كيف حالك مع الفرنسية. أنا لم أنم طوال الليل. بتقول أنت ما نعستيش الليل كامل. non ho dormito فراغ tutta la notte. non ho dormito
tutta la notte. شنو غادي نديرو هنا دي ولا بير؟ يلا شوفوا شنو غديرو. اوكي الوغ هنا خصنا نديرو بير. بير نو او دورميتو. نو او دورميتو يعني ما نعش بارح مثلا. باساتو نو او دورميتو ما نعش. بير توتا لا نوتي. توتا لا نوتي يعني كاع ماذا؟ لا نوتي هو الليل. ملي كدير بير توتا لا نوتي. بير توتا لا نوتي يعني الليل كاملو. الليل كاملو. الليل هو لا نوتي. نو او دورميتو ما نعش. بير توتا لا نوتي يعني الليل كاملو. أنا ذاهب في السيارة معكم. يعني أنا غادي معكم في السيارة. vado in macchina فراغ voi. vado in macchina voi. شنو غادي نديرو في بلاصة الفراغ؟ شوفوا مزيان. اوكي الوغ هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو كون vado أنا غادي. أنا ذاهب غادي. فاش غادي؟ فاش غادي؟ in macchina. in macchina vado in macchina يعني غادي في السيارة in macchina. allora هنا خصنا نديرو كون. غادي in macchina مع من؟ كون كي مع من؟ كون فوي. كون فوي. دي كون هي مع، ديك فوي أنتم. معكم نتوما. فادو إن ماكينة غادي في السيارة. كون مع فوي نتوما. أذهب إلى السوبر ماركت سيرا على الأقدام. أنا غادي السوبر مارشي على رجلي. فادو al supermercato فراغ بيدي. فادو al supermercato فراغ بيدي. هنا شنو غدير؟ ولا بير؟ شوفوا مزيان. اوكي اذا هنا غادي نديرو فادو غادي الفيربو انداري. فادو غادي بريزنتي. باساتو sono andato al supermercato. futuro مستقبل andrò al supermercato. اذا vado al supermercato غادي ولا انا ذاهب الى السوبر مارشي. بيدي. بيدي بحال قلنا على. هنا بحال قلنا على. بالتالي كنقولوا على رجلي. على رجلي. بيدي هي على رجلي. vado al supermercato a piedi. إنه أجمل منك يعني زوين عليك بزاف. أجمل ملي كنقول أجمل يعني زوين زايد في القياس. lui è più bello فراغ تي. lui è più bello فراغ تي. شنو غادي ندير هنا؟ واش كون ولا دي؟ شوفوا فيها مزيان. اوكي اذا هنا غادي نديرو دي. lui è يعني هو. lui è ماذا؟ بيو بيلو. بيو يعني جميل بزاف. بيو هي بزاف. بيلو هي جميل. دي بحال قلنا من ماذا؟ منك. دي تي يعني منك. دي مي مني. اوكي lui è più bello هو جميل جدا. دي تي منك. بغيتي تقول انت راه حبستي من التدخين من الكارو خايف ما يصيبك شي مرض. اقلعت عن التدخين خوفا من الإصابة بالمرض. ho smesso di fumare فراغ paura di ammalarmi. ho smesso di fumare paura di ammalarmi. شنو غادي ديروا نتوما؟ كون ولا بير؟ شوفوا فيها مزيان. إذا هنا غادي نديرو لا بريبوزيسيوني حرف جر بير.
اوزميسو. اوزميسو هي حبست عن ماذا؟ دي فوماري، حبست عن التدخين، توقفت عن التدخين، ما بقيتش كنكمي. اوزميسو، اوزميسو، اوزميسو دي فوماري. بير باورا، بير باورا، كتقول مثلا بير باورا خوفا من، خوفا من. باورا هو الخوف، باورا ملي كتدخل على هذيك بير باورا يعني خوفا من. من ماذا؟ من ماذا؟ دي كوكوزا دي امالارمي، دي امالارمي. امالارمي يعني خفت انا نتصاب بشي مرض. ملي كنقول امالارمي نتصاب بشي مرض. اوكي، اذا بير باورا هي خوفا من. اوزميسو دي فوماري توقفت عن التدخين. بير باورا خوفا من، دي امالارمي باش ما نتصابش بشي مرض. اخواني اخواتي، الدرس ديال اليوم انتهى. نتمنى تكونوا خديتوا شي حاجه. هادشي راه مازال غادي نشوفوه، مازال غادي نشوفوه، مازال بزاف ما يتقال في هادشي هذا. اذا اخواني اخواتي، ما تنساوناش الاشتراك في التعليقات، وسيرتو في اللايكات. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.